وإنه لغفور بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله. الله أكبر. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا isa bachcho kahan hai to isa ga bachcho isa bachcho kahan ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله